الو. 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 تعرفش l'offre الو للكل نتاع Orange؟ والله بالنسبة لي انا ما نعرفش، ما نكذبش، ما نحبش نداخل في حاجة ما نعرفهاش. اي نعرف، oui هذيك تنجم تكلم les opérateurs الكل 99 مليم. Juste ريت annonce في التلفزة، فما pub 99. 99 مليم دقيقة vers tous les opérateurs. Voilà, c'est ça. باهي، تعرفش اللي هي ارخص offre موجودة على ال marché local؟ لا، ما نعرفش. سمعت بها وحاجه باهيه، معناها offre ما تعملتش في تونس جمله، ونظن معناها offre معناها تساعد الناس الكل، تساعد اللي عنده فلوس، اللي ما عندوش، اي انسان ينجم معناها يتكلم النوامر اللي يحبوا عليهم اللي موجودين في puce نتاعو الكل، ينجم حتى في العيد او العيد قرب. Bon، اذا كان كيما قلت انت تحكي معناها تطلب les opérateurs الكل، معناها راهي باهيه، c'est sûr باهي. Donc si vous êtes intéressé، حبيت نقول لك اللي اخر délai نتاع inscription هو 31 اوت. باهي، d'accord، ربي يسهل لله تو ناخذوا puce. ان شاء الله على قريب نقيدوا ونستعملوها كما تستعمل كامل التوانسة الكل، ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. ناوي نقيد، ثم حاجة نقيد بالطبيعه. علاش الوالد البارح مشى عمل puce Orange، وقلت له علاش احنا Tunisiana، علاش تعمل في Télécom؟ قال لي باعوها لي، قالوا لي راهي خير et tout، mais ما فهمتش علاش، voilà تو برك فهمتها. انا نلوجوا نقضي ونلوجوا لعل نلقاوش منها. الاجال 31 اوت، انا من غدوه نمشي نصلي على النبي.